السلام عليكم، نشوفكم شوية ça va bien. انا في تيكتا. قال لك اليوم الخطرة الجاية مازال ما جبتش اللوب، عندي غير الليل. دوكا انا في الطريق، زعما في الطريق راهم الجماعة من هنا الطريق، راهم الجماعة من هنا راهم يديروا في مسابقة فرسان القرآن، راهم يرتلوا، وحنا دوكا انا في الطريق. الطريق راهي ça va عندي pour le moment، سخانة bien، وهذه هي. ولا ما عرفتش والو والو، ما نعرفش. ميت هاي من بعد ويو. ايه donc كيف لحقنا، انا في ال relais هنايا، لحقنا لل relais. انا في محطة بوشلوش، دوكا مازلنا بقالنا نص طريق، واحد الساعة هكذا نلحقو. وهذه هي وانت كيران قاعدتي، ها كيران قاعدتي. انا كنت من كيران، قال لك اليوم تقدر يغلقوها من الاخر. انا يا جلدت. السلام عليكم، انا وصلنا لتيكشدا، انا الثلج كدا منا من الهيه، وانا لحقنا صح توحم تيه او البرد يقطع. على كل حال شيخ راني very happy. انت اصلا كش ما نرفدو دوكا، كش ما نرفدو المؤونة المؤونة. السلام عليكم، نشوفكم شوية ça va bien. انا في تيكشتا. شوف هذه اعطينا كش ما نرفدو، اعطينا. هادي انا هنايا دوكا انا حاب نطلع الفوق. هاي الفوق، نطلع الفوق، سي نطلع للفوق. وهذه هي، وانا طالع سيدي كاع. الريح راهو يطير، الريح وداير حاله والبرد، واحد راه طلع راهو مشى شراو داير خرج شايف. l'équipe السلام عليكم، كيما راكم تشوفوا هنايا الريح راهو داير حاله، ما قدرتش كاع نهضر، التخرخيش الحالة حاله. دوكا نطلع، راني طالع لهذيك القمه اللي نوريكم فيها بيدي، نديرو فيها فيديو في الشباب cinématique. الله غالب دوكا stabilisateur تاعي طاحت له ال batterie، راني مخليه باش نطلع ندير به فيديو. وراهي هايده، هاي بدات تصب الحالة، بدات تصب الثلج بالعقل. هيا تشاو. أنا ما أهوانا، ما لي وما لرضاهم، سأكون أنا من أرضانا، لن أسعى لا لرضاهم، وأكون أنا ما أهوانا، لن أرضى أنا برضاهم. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا. بنين مر فيديو. فيديو مليح ماشي بارك الله شوية يبان mais ça va bien. وراك تشوف ها الحالة متلجة بيضة كدا منا. انا طلعت لهنا حتى الفوق واحد مكي بسم الله يا محينك. محينك قريب ما شفتها تحت يا محينك جدك. ها هو خلاص وقته بيض خو. اوف bon معليش حنا مغامرين هذه هي. bon l'équipe هذاك هو. انا نهبط نتكل على ربي. تك اوه تحت جينا ولينا دوكا نافيغيو زعما عندنا شي حاجة. شحال الساعة؟ الزوج الوحدة و 21. مليحة bien. ما قدرتش نطلع لهذاك هاوليك. المرة الجاية كاش عام كي نجيبو المعدات اللازمة. هاي ومن بعد حنا جينا فارغة، انا وسفيان وحميد. Quand ça va bien. دوكا رانا فريناها، طلعنا تماتيك، صورنا شوية، زحلقنا شوية، وهذه هي. دوكا رانا مولين départ تاعنا normalement يكون على 3:30 قالك، ويا راهي 3:15 دوكايا. درنا الشوا شوينا الحمد لله كاع كلاو ça va. ليك قريب طاح. هام الهوايش يعيطوا كنت تسمعوا فيهم يهضروا واش راهم يديروا. ودوكا رانا مولين هانا لهنا c'est bon تيكجدا، جينا لتيكجدا. الثلج نعلبوها، الثلج نعلبوها، الثلج البرد. Vive البحر يا خويا، vive جيجل. سخانه. Vive السخانه خويا، سخانه البرد هنا يقطعنا كرهت. هذا ما والو البرد، خو البرد انا رجلي ما يحس بيهم déjà. انا يديا ولا موف ما نستخدم. وهذه هي الحالة راهي بيضة يعني. وانا كنت حابها تزيد تخلى مليح وزيد تصب علينا، زيد تصب علينا ثلج كاع، خليها تخلط. هاوليك ال lac تاع تيكجدا. هذا قايتك. اوه انا حاب نزيد نولي، انا صح نولي شريعة خو، في شريعة، شريعة انتيك هايلة. هنا تاع les vagabonds تيكجدا يا محاينك، تاع les vagabonds من الاخر. التشريف تاع اليوم شايف خلاص الحالة اليوم. رانا رايحين ال car تاعنا، طالعين لل car. شايف لازمنا واحد هكذا شايفين نحكمو ال car تاعنا destination، نعاودو نولو للدار. دوزنا une incroyable day، دنيا شابة. اروحو تيكجدا نصحكم، ما راهي مليحة هاد الايامات. ها؟ واه حب يدخل في الكاميرا. سامر يا صح البرد صح. انا ننصحكم تجيبوا يا خويا، سخن والو السيد. وحنا في ال car تاعنا، هذا هو ال car يا normal، هذا هو ال car تاعنا. ال car تاعنا مفتوح. مفتوح. السلام عليكم. يا كلنا يا يوم انا نديكم. انا نصب بيهم، انا نديهم ديماري بيكم خو. هاي خوتي انا دوكا جيت نودعكم وراح نخليكم مع هذا الفيديو من السماء تاع تيكجدا. راح نقول لكم تبقاو على خير، تهلاو في رواحتكم، وان شاء الله تكون عجبتكم الرحلة تاع اليوم. واستنوني في رحله واحدة اخرى. و اللي مازال ما abonnaش في اليوتيوب يابوني، و اللي مازال ما abonnaش في انستغرام يابوني. وما بقى لي غير نقول لكم غير السلام عليكم وتهلاو في رواحتكم.